محمد. محمد يعشعش في حضن والده طائرا خائفا من جحيم السماء. احمني يا أبي من الطيران إلى فوق، إن جناحي صغير على الريح والضوء أسود. محمد يريد الرجوع إلى البيت من دون دراجة أو قميص جديد، يريد الذهاب إلى المقعد المدرسي، إلى دفتر الصرف والنحو. خذني إلى بيتنا يا أبي كي أعد دروسي وأكمل عمري رويدا رويدا على شاطئ البحر تحت النخيل، ولا شيء أبعد ولا شيء أبعد. محمد يواجه جيشا بلا حجر أو شظايا كواكب، لم ينتبه للجدار ليكتب حريتي لن تموت، فليست له بعد حرية يدافع عنها ولا أفق لحمامة بابلو بيكاسو، وما زال يولد في اسم يحمله لعنة الاسم. كم مرة سوف يولد من نفسه ولدا ناقصا، بلدا ناقصا، موعدا للطفولة. أين سيحلم لو جاءه الحلم والأرض جرح ومعبد؟ محمد يرى موته قادما لا محالة، لكنه يتذكر فهدا رآه على شاشة التلفزيون، فهدا قويا يحاصر ظبيا رضيعا، وحين دنا منه شم الحليب فلم يفترسه. كان الحليب يروض وحش الفلات. إذا سأنجو يقول الصبي ويبكي، فإن حياتي هناك مخبأة في خزانة أمي، سأنجو وأشهد. محمد ملاك فقير على قاب قوسين من بندقية صياده البارد الدم. من ساعة ترصد الكاميرا حركات الصبي الذي يتوحد في ظله، وجهه كالضحى واضح، قلبه مثل تفاحة واضح، وأصابعه العشر كالشمع واضحة، والندى فوق سرواله واضح. كان في وسع صياده أن يفكر في الأمر ثانية ويقول: سأتركه ريثما يتهجى فلسطينه دون ما خطأ، سوف أتركه الآن رهن ضميري وأقتله في غد عندما يتمرد. محمد يسوع صغير ينام ويحلم في قلب أيقونة صنعت من نحاس ومن غصن زيتونة ومن روح شعب يتجدد. محمد دم زاد عن حاجة الأنبياء إلى ما يريدون، فاصفد إلى سدرة المنتهى يا محمد.